شوفوها شوفوها يا جماعة، شوفوا الفرق. الجماعة هم طلعوا طبعا كان تبارك الله ما شاء الله. شوفوا شوفوا الفرق الشاسع بين السيارة المغربية الحرة وبين السيارة التبونية. في نظركم السيارة التبونية كيفاش غتكون؟ صنعوا واحد البرويطة وقال لك هذه سيارة. ما شاء الله داك السيارة هذيك بحال كنا كنصنعوا ملي كنا صغار، كنقادوها كنلعبوا بها فقط، لعبة ديال الدراري الصغار، كي يجيبوا سلك من هنا سلك من هنا حديدة من هنا كيديروا لها الروايات، يقول لك وهذاك راه سميتها ضحكة ماشي سيارة. حشومة تخرجوا هذاك السيارة وتصوروها وتقولوا حنا صنعنا سيارة. ولكن ما باش تعرفكم مكلخين، عندكم 10 في عقل، عقلكم صغيور، ما عندكمش العقل باش تفكروا. شفتوا السيارة ديال المغرب تبارك الله ما شاء الله، شفتوا السيارة ديال المغرب 5 و5 علينا، 5 والخمامس على المغاربة الحرار، لا تضربونا بالعين تقوصوا علينا العقلية التبونية. وشفتوا بعدا السيارة كيفاش دايرة؟ هذه هي الا قلتي صنعت سيارة تجي معاك. دابا الا قلتي صنع سيارة بحال هادي اخرج وصورها، والا قلتي انا صنعت تجي معاك. هذه هي السيارة اللي كتحمر الوجه وكتعمر العين، وإلا تصورتي معاها بوجهك حمر. هذاك السيارة والله حتى حشومة، حشومة كاع، حشومة تقولوا حنا صنعنا سيارة. واش دابا هذيك السيارة هذيك السيارة؟ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. شفتوا الفرق اللي بيننا وبينكم؟ شفتوا الفرق الكبير اللي بيننا وبينكم؟ الفرق اللي بيننا وبينكم، اللي بيننا وبينكم هو أننا حنا المغاربة كنخدموا على روسنا. المغاربة ما شاء الله أذكياء أدمغة، كيخدموا كيصنعوا كيبتكروا. نتوما الابتكار ديالكم هو كيفاش نطوروا داك الكره اللي في قلوبنا من جهة المغرب. داك الكره اللي في قلوبكم من جهة المغرب كتفكروا كيفاش تطوروه فقط. هادشي اللي كاين، مرض بالمغرب. بلاصة ما تخدموا بلادكم وتشوفوا مع داك الرئيس ديالكم اللي ما يتسماش يقد لكم الوضعية، بقاو تابعيننا حنايا. وحنا الحمد لله عندنا مليكنا ديما مكبر بينا. وعرف شفتوا دابا علاش كنبوسوا اليدين؟ كتقولوا لينا كتبوسوا اليدين وكتركعوا. اييه كنبوسوا اليدين احتراما ليه وحبا ليه، كنبغيوه وكنموتوا عليه. الله يشافيه والله يجعل سيدي ربي يطول في عمره ويخليه لينا، والله يخلي لينا حتى ولي العهد ديالنا. ملكنا ديما مكبر بينا. شفتوا من بعد ما صنعوا ديك السيارة جا وعلق ليهم الميداليات. شفتوا ملكنا تبارك الله ديما مكبر بينا. كيفاش بغيتونا ما نبوسوش ليه يديه؟ نبوسو ليه يديه ونبوسو ليه راسو ونبوسو ليه رجليه. تاش ملكنا كيبغينا، تيقول لينا شعبي العزيز، كيبغينا وكيموت علينا وديما كيشوف لينا المصلحة ديالنا هي الاولى. واخا مسكين مريض واقف وكيخدم، كيخدم البلاد واقف، ماشي بحال هذاك الرئيس ديالكم اللي ما يتسماش راه قاعد كيضرب في الطاسه، قاعد كيضرب في الطاسه ويحرشكم على الشعب المغربي باش تبقاو ديما مكلخين، باش ما تهضروش على حقكم، باش ما تشوفوش المصلحة ديال بلادكم، تبقاو تشوفونا غير حنايا المروك المروك المروك، وبقاو تابعينا. الكلاب تنبح والقافله تسير. شفتوا؟ وكل مرة المغرب كيخرج لكم بشي ضربه قاضيه، الضربة القاضية كيعطيكم، ما يعايركم ما يسبكم ما يحاشي عليكم، غير بالفن بالنجاح. شي المغرب باش قهركم بالنجاح، بالنجاح. النجاح هو باش تقهر العديان، وانتوما عديان غنقهروكم بالنجاح وما غتقدروش تحطمونا، وما عمركم ما غتقدروا تاديو المغرب، لان المغرب عنده مالك بمعنى الكلمة وعنده شعب بمعنى الكلمة. ما تقدروش على المغاربة بمالكو بشعبو، ما تقدروش عليه. والمالك والشعب واحد، المالك تيبغي الشعب والشعب كيبغي الملك. وخا تضلوا ما تهضروا، وخا تضلوا ما تقولوا عياشه كتبوسوا اليدين خوانه خنتو فلسطين، هاد الهضرة كلها غير كتبردوا بها على قلوبكم، لانكم ما في يديكمش، ما في يديكمش. نبوسوا ليه يديه احتراما ليه. ويستاهل ويستحق، لانه هو ملكنا في مرتبه الاب ديالنا. وتيقولوا لا ما يمكنش، يعني تيخرجوا تبونيين تيخرجوا تيقول لك ما يمكنش المغاربة يصنعوا سياره، ما يمكنش، لا عندهم هما غير المصنع، هما ما كيصنعوش. باقي غادي تعرفوا واش كيصنعوا ولا ما كيصنعوش. باقي غيخرجوا لكم بحاجة اخرى، غيخليوها لكم مفاجاه، حاجة اخرى غيخرجوا بها من غير السياره. هذيك السيارة مغربية 100%، مغربية مصنوعة في المغرب وصانعينها مغاربه، المغاربة الاحرار. علاه المغاربة فيه ادمغه، مغاربة اذكياء قادرين يصنعوا اي حاجه، الحمد لله. يشو كون الرئيس ديالكم اللي ما يتسماش كون حل الحدود نعلموكم تصنعوا السيارات. شنو زعما ما بغاش يحل الحدود؟ صافي المغرب عول عليكم وواقف عليكم. المغرب غير على وجه الجوره بغاكم تحلوا الحدود، غير على وجه الجوره وزعما صله الرحم وزيد وزيد وزيد، ماشي على قبل شي حاجة اخرى، ماشي حيت طامعين فيكم ولا شي حاجه. لا، حنا في غنى عليكم. حنا المغرب قاد بشغالو وقاد بسوقو. كون حليتو الحدود اجيو مرحبا، نعلمكم تصنعوا السيارات ونعلمكم اي حاجة تعلموها مع المغرب وما يخصكم حتى شي خير. ولكن محدكم فيكم السم وفيكم الكره وكتبقاو تحفروا للمغرب، داك الحفرة اللي كتحفروا غطيحوا فيها. بقاو حاضين نتوما غير معجزه، زمن المعجزات ومشى. بقاو حاضين ابو هريرة ولا ابا هريرة مول القطة، لا معجزه طلعت ليه القطة في كتفو، هذا اللقلاق من هنا، هذه حجره من هنا. بقاو نتوما هادشي اش حاضين، هادشي ما حاضين نتوما. الحمد لله ومبروك علينا طوموبيلتنا، سيارتنا، مبروك علينا، خمسة وخميس عليها والى الامام. الحمد لله المغرب الى الامام، المغرب في الازدهار. احب من احب وكره من كره. وانتم شفتوا يعني على عينيكم الفرق ما بين الصناعة المغربية الأصيلة، ما بين الصناعة التبونية. شو العقلية التبونية على صناعة عندها كيفاش دايرة. عولوا عليكم بكري، عولوا عليكم تصنعوا ليهم وتبتكروا ليهم، عولوا عليكم. ايوا مع الاسف هادشي اللي كاين والحمد لله. نتوما شفتوا الطوموبيله المغربية ما شاء الله، واخا ما بغاش تسرط ليهم وما مصدقينش بان داك الطوموبيل يعني مغربية 100%، ما بغاش تسرط ليهم، كيقول لك لا ما صانعينهاش مغاربة.